لا ما تصورش يا كابتن لو سمحت. افهم بس افهم. لا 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 مش عايز اكسب انا. انت عايز فلوس؟ طب انت كلامك انا مش عايز انا فلوس. مش هصور عشان فلوس. طب خلاص يا باشا، انا داخل فلوس في جيبي اهيت واتكلم براحتك. انا مش هصور عشان فلوس. خلاص احنا عايزين يبقى في رحمه بين الناس بينهم وبين بعض. مش عايزين فلوس. فلوس ايه؟ فلوس بتروح وبتيجي. فلوس ايه؟ فلوس دي ما بتعوضش لا صحه ولا بتعوض اي حاجه في الدنيا. فلوس ايه؟ العيل النهارده بيخسر ابوه عشان الفلوس، والاخ النهارده بيخسر اخوه عشان الفلوس، والام النهارده بتسيب ضناها عشان الفلوس. فلوس ايه اللي انتوا بتتكلموا عليها؟ فلوس ايه؟ مش احنا كنا برنامج بس طب بنسالك اسئله اصلا هادفه كمان، مش بنسال اسئله. لا ما تسالش، اصل طالما قدمت بالفلوس الفلوس ايه؟ الفلوس موجوده والخير موجود والحمد لله. طب انت راجل محترم، انت اسمك ايه بس الاول؟ انا اسمي الشهرة زرزور. تمام. وفي البطاقه امين. امين، ما انت راجل امين فعلا. الله يصلح حالك حبيب قلبي يا عم امين. طب انت كلامك حلو على الموضوع الفلوس فعلا، ان صحتك مش كل حاجه بالفلوس صحيح. ما هو راجل بلا صحه ومعاه ثروه خياليه ملوش لازمه. الثروه دي